أزول، السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من مورو سيليبريتي على قناتكم مورو ترند. صفاء حبيركو صدمت كاع المغاربة بهذا الشيء اللي قالت على صاحبتها اللي فايت اتهمت راجلها بالتحرش. سمعوا شنو قالت. Les amis، انا ما تنحشيش الهضرة في انستغرام ولا نهار عرفتوني في التلفازه، ما عرفتونيش في انستغرام. انستغرام باش كنتواصلوا صافي. mais باش نقول لكم، انا خدمتي، نهار عرفتوني في التلفازه ممثلة وداكشي، والتمثيل فوق راسي و c'est un métier noble، وماشي اي واحد كيقدر عليه وماشي اي واحد كيديرو. خاصك تكوني لاله مولاتي وعندك القبول، خاصك يكون عندك القبول باش تقدري ديري تمثيل ويبغيوك الناس. الحمد لله، d'accord. انا فاش كندير، قسما بالله الا زعما داك النهار درت واحد ال proverbe، ما كنحشي نهضر حتى واحد، عجبتني la phrase، je l'ai ripostée. وحق الله العظيم، قسما بالله الا ما تحشي نهضر حتى واحد، غير هي كل واحد خيره في دارو، الحمد لله، وكل واحد فيه عيوب. انا بعدا je suis pas parfaite، انت tu n'es pas parfaite، الناس كاملين ما كاينش شي واحد parfait. parfait سبحانه وتعالى هو سيدي ربي، d'accord، هو اللي خلقنا، ما يمكنش نكونوا بحالو. هادي de un. de deux، هادي العواشر ورمضان جاي، وكل ليل قبل ما الناس كنقول يا ربي ما عمرني نسمح لاي واحد كاع كيعرفني وتنعرفو وتيقول فيا شي هضره اللي انا ما فياش، زعما بحال نقول لكم كيخيب ليا صورتي قدام الناس، d'accord. donc اي بعدا انا وحده كنعرفها وكتعرفني حتى هي، واحد السيدة كتقول فيا شي هضره ما هياش وتنعرفها وتعرفني، c'est ça le problème. كندعي فيها كل ليل، كنقول حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وغنبقى ندعيها رمضان كامل تنشوف بعينيا، d'accord. حسبي الله ونعم الوكيل فيك الا بصح كنتي غلطه، ولكن الا كنتي ما غلطاش ماشي غير ربي تسمح ليا. mais حسبي، شوفوا، ابتلاء من سيدي ربي، الحمد لله ان سيدي ربي كيتفكرنا بشي حاجة بحال هكا، ولكن خاصكم تعرفوا ان مازال الناس سامين ومازال الناس ما كيبغيوش الخير لبعضياتهم ومازال الناس كيبغيو يشوهوا السمعة ديال بعضياتهم. عرفتي باش انك tu oses dire للناس تهضري على الخدمة ولا خدمة راجلي ولا المهم، عرفتي راه باغا نعاود ولساني هكا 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 كيبغي يعاود، ولكن عرفتي شنو؟ كندير story وكنمسحها، وكندير story وكنمسحها، وكندير story وكنمسحها، ولكن حسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد اذاني وانا ما اذيتوش، d'accord. شوف، انا عيبي بعيد، انا معروفة عيبي بعيد. انا خضرة مع صحاباتي، خضرة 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 خضره، وعارفيني comment je suis. شي حاجة ما عجبتنيش كنقولها sur place، d'accord. داكشي علاش الصحبة بيناتنا طويله. نتوما عارفين صحاباتي شكون، راهم اللي كيكونوا معايا في الدار، d'accord. عندي beaucoup de connaissances، عندي beaucoup d'amis، الحمد لله، اللي كنتلاقاو، on passe des moments زوين. mais صحاباتي راهم معروفين، فهمتوا؟ الحمد لله on n'a pas de problème. les amis، حاجة واحدة اخرى باش نقول لكم، انا ما كنعطيكمش دور ماشي ديالي في انستغرام، ما كنمثلش عليكم باش نبان احقا انا ange، je suis pas ange. باش نقول لكم، انا اكبر خضرة في العالم واكبر قبيحة في العالم، ما كنسكتش على حقي وكندافع على حقي وداكشي، d'accord. donc دابا ما تقدروش تشوفوا هذا ال côté هذا parce que حنا غير في انستغرام، كنهضر غير بوحديتي، ما كنهضرش معاكم. ماشي واحد الا جبدني ما كنسكتش على حقي، كنتعصب، je m'énerve vite. non، je m'énerve pas. شي واحد قال لي شي كلمة ما عجبتنيش ولا بلا، داكشي ما كيدخلش لي، ما كيدخلش لي من هنايا كاع، حيت ثقة في راسي، je sais ce que je vaux، je sais ce que je زعما qui je suis. واخا تجيبوا جبل ديال الهضرة وتلوحوه ليا فوق كتافي، غنخرج منه انا هكا الفوق، parce que je sais qui je suis. je suis trop trop fière de moi، قسما بالله العلي العظيم، وهاد العواشر الا je suis hyper fière de moi، وكنشوف راسي الفوق وكنشوف الحمد لله، هذا سيدي ربي عطاه ليا، وكيعجبني راسي وكنبغي راسي وكنبغي وليداتي وكنبغي داري وكنبغي حياتي، وحمد الله على اي حاجة عطاها ليا سيدي ربي، d'accord. المهم كنهضر كناكل معكم مسكين، واخا ما كرهتش نعاود لكم، يعني نصيفط لكم في canal دابا نهضر معكم، ولكن هاد الناس سامين يكونوا داخلين معنا في ال canal، اش نديرو اش نديرو؟ المهم قلت لكم، وحق الله العلي العظيم، انا فاش كيكون عندي بحال واحد النهار كان عندي مشكل مع واحد السيدة شوية شوية معروفه، كانت كتجي عندي للدار وهي تمشي وهي تقول لهم راه مهدي كيجر ليا رجلي، كينغزني من تحت الطبلة فاش كنكون عندهم في الدار. وانا صيفط لها message ونقول لها سيري الشيطه الرجال، وحق الله العظيم، قلت سيري الشيطه، راجلي عنده انا غادي يشوفك انت قد هكا. ويلي t'es sérieuse؟ ما خليتش فيها، قلت لها مازال دوري بيا نشوهك في انستغرام. وحق الله العظيم ما عاودتش طافت بيا، ما عاودتش طافت بيا، فلسان طويل، اكبر مخلوطه في العالم. وانا كنت باغا نتزوجها لصاحب راجلي، وحق الله tellement كنت عزيز عليا، كنت تعرف راسها حتى هي. بلوكيتها، صيفط لها message وبلوكيتها. donc انا je bloque، فاش كنسمع النفاق je bloque la relation، فهمتوا؟ سمعوا واحد صاحبتي. ويلي الا جاوبتني هادي، خلي ما تجاوب. اكبر خضرة في العائله، خضرة خضرة خضرة، حتى ماما خضره، ماما كنعيطوا لها la verte. الو. حبيبه. زيدي. انت على الخط، انت في انستغرام، انت في story. اويلي. سمعي سمعي، قولي لهم انا واش خضرة ولا ماشي خضره. انت السكر، انت العمر. انت السكر، القنديل ديال كيتحق وانت يا لا ما تقوليش لي، ما تنافقينيش، انت يا المنافقه راه غنعايرك. قسما بالله ما كنافقك، اقسم لك. والله يا المنافقه تنعايرك قدام الناس. قسما بالله انت يا العمر. الطيبوبه، اقسم بالله، شوفي. والطرب صافي وحده اللي كاينه. ايوا. طيبوبه. ولكن انا شوفي، لا، قولي صراحه، انا اختي منافقه؟ اقسم بالله منافقه. واش انا كنبغي الشر للناس؟ هو انت اكبر وحده صراحة اللي كتطلع لك الدم وكتلقاي دخلت كتبرونكي وتدي ضهرك. قلتها لهم، قسما بالله يلاه قلتها لهم. اي هي عارفه المنافقات اللي كنهضر عليهم. قولي لهم ديك المنافقه اللي قالت لهم راجلها كيجر ليا سروالي قالت لهم كينغزني من تحت الطبله. رجلي ما تحت الطبله. قول لهم شنو قلت ليها، قول لهم شنو قلت ليها. صيفطتي لها message وبلوكيتيها والسلام عليكم. قلت لها سيري الشيطان الرجال. اسماء، اسماء، اسماء كتصيفط لي شي حاجه. المهم هي باش نقول لكم هذيك.